المفروض إنه ما يخبر في الأغاني كمان لأن أنا حاسس كودي كرخشي ولا تعرف شكل ناقصي لأن ما أصلا سروانا لبنا كل بكتير ما كل شو جراني أم سروانا نرشق على بكتير بعد خمسة لا نحكي بعد أنا هم نحكي بعد كل أنا كنت تقول تختلس دايك ودرش بيا أنا بصراحة رئيسهم ما سمعت غاش أنا دوسو برسو هاي مخكي ده علمكم بالمخكي بلك شو سراكلي لا غاش منش سوق مرجان أبوارا مش مال علمكم ده مش بنا قال غاش من بديك شين استي بداش كم مثال مور تمام لا ما بس سيدي بيجان ما دايو دغمي لارتوك ما رورو بقران ترى كم بوري بزمور تناين ترى كم بور بزا غلا تناين ترى كم بور بزستاك سيبتوما تاچ من مكو لوي سړی ما پتا خبري مکو ما نیکو ما پتا څه خلاص نور شلاس اخي بس سيدي بس